يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليكم شباب. لقيت مقر تطورات مثل ما قلت ذني بعدهن. فعند الصفرة المكلشة بيضة وطبقتها على احمر. هسه اجيكم تدريجيا. عندنا هذا كمل لي واحد بالفيديو السابق وذني كان الفرخات اثنين، فواحد مات وواحد بقى. فهذا ما كنت منتبه له وشامه، هذا طلع موشم وجوزي. وهذا كملي. فانا قومات ثانيين كمليات حتى خطوه قومات ذني اتانيهن عليه فرق واحد او بيبيضن ثاني مره، فان شاء الله راح يبيضن فوقه يعني من جديد. عندنا ذني بيضتين، بيضه ملقحه وبيضه فازده. شيلتها حطيتها جو الشقير الزاجل، حطيتها الشقيريه البقعه. عندك هنا ذني هم بيضتين، بيضه واحده ملقحه، هم ما تانيهن على بيضه واحده. هم شلت البيض، هاي البيضه وبيضه الجوازي او البدرنجي، هذا بيضه الذني وبيضه الذني حطيتهن جوا الشقير الزاجل. عندك هذا الجوزي والطيره الصفراويه، هذا بنهن فولد حجزه. وذن حاليا بيضات. طبعا انا قلت سابقا تحط لها الرمل، تحط لها كذا، تصير كالسيوم واملاح. هذا بنهن اشقر صفراوي. كعلايم هو هسه طرقاع سود غير يوقف كعلايم. ذن اكو يقول لك شقيري نشلي، لا ما بي علايم، وكل من يسميه يمه. خلنا نخلي هنا الى قطف هاي الاملاح. انا ما اريد الفيديو يصير هواي، بس خلنا نختصر. شوفوا البقيه شكريات وبدرنجات كلها بعتهن. هاي الجوزيه طبقت على هذا البدرنجي بيضات ما فاحص بيضهن. والطير حاليا بيضه هسه يبيها ببيضه ثانيه طبقتها على هذا الصفراوي. وراح اجيبهم بعد حلون. عندنا الدجاجه من ال 17 بيضه بقيات 8، صار لها هسه عمر 15 يوم قافه. فالبيضات عمرها 15 يوم، بعدهم 5 ايام او 6 ايام وان شاء الله يطلعن. راح نجيكم على ذني اخر التحديثات او التطورات. طبعا هو الشقير الزاجل هذا فوق. البيضتين هسه حاليا سليمات. هاي القمري هذا طلع فحل مو طيره، هاي الشكريه طيره. عندك هذا الجوزي شوفه كأنه حني صفه، هاي حنيه او شقره، وهذا فحل. هذا اللي احمر طلع تستون الفرخ، هذا امهاته. شوفوا امهات هذا، وهذا امهاته جوزيه نظيفه واحمر شبيه لهذا، نسخه منه كأنه. فكمعلومه هذا الجوزي راح نطبقه على هيك طيره يطيخ طيور كلش حلوه، بس هو شوفه منقاره شويه جوزي موشم يعني. هذا نسخه كأنه حني. وهذا الاشقر او الحني راح نطبقه على هاي الشكريه ان شاء الله. فتحديثات شويه والوان كلش حلوه. شوف ذن الاثنين ان شاء الله نطبقهن بالمستقبل سوا، والايام الجايه تبين لنا اكثر وان شاء الله خير. هاي المعلومات او لحد الان اللي نريد نوصله. طبعا هذا اني تصوير فيديو قصير شويه حتى لو يكون اقل دقيقه. هذا الجوز شوفوا هيك يكون قريب على الحني كلش حلو. هذا مرغوب يعني، انا من ناحيه مرغوب اذا اطبقه على هيك شقر حناني. ومثل ما قلت انا هذاك اطبقه على هاي الشكريه. وهذا عندنا للدايه مال البعرات على قولتهم، دايه هيك مال تنواله يسمونه، مال دقبب مطيار هيك تنواله يعني هيك هاي الفعاليه. فذني هيك خلقتهم ثومن وان شاء الله خير. فذاك الاخير مثل ما قلت، ذاك الاخير هم صفراويه وابو جوزي. هذا اخوه، هذا اخوه. شوف هذا من يسوي يقلب بعد وان شاء الله خير. فذن انا قلت شقر حناني الايام الجايه تبين. فواحد من عتن ذاك راح نطبقه على هاي الشكريه ان شاء الله بالمستقبل. انا من يوم 25 واليوم 15، فباكر طبعا احتمال كان. فهسه دوني لقيت هاي فقسه. نشوف الوضع مالتها شنو جو، ايش قد طالعات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
يلا السلام عليكم شباب، على قولتهم بعد قطعة، وإن شاء الله راح نقطع فد شهرين ثلاثة نشوف حسب الظروف. فذني كتكمل الفيديو قبل فترة من أصور أنا كل فترة، يعني كل أسبوع أسبوعين طيرة بدرنقية والفحل جوزي. بعدني ما مبدل بدايات أنا بس مؤقتا. هذا بنهم جوزي وبيضة فزدت. هذا الكمر اللي ابنها ذني يعني طلع جوهن فرق واحد شلته حطيته جو، لان صادفا اللي جوه هسه جوهن كمرلي نفس الوقت طلع بيه هذا، يعني طلع ذني جوهن جوزي. هسه هذا اليوم طلع جوهن واحد هم ما فاحص البيض. هذا وشامه مال كمرلي، اي كمرلي هذا. فالكمرلي حتى ما تصير دوخه وهوسه، هذا الكمرلي ما ابيعه، اعوف عندي قمري طلع فحل انا توقعته طيره. وهذني بيضة واحدة ما طير شلون طق. هذا ما مشم عفوا جواهن شكري. هذا انا بعدين قلت انا ابدل بيها الداية، احط له حمراء على هذا الاصفر. هنا عندنا فرق واحد، هذا جوزي بس اصبعوا عليه كأنه ما مشم، بس هو جوزي حني ما اعرف اللون مالته داكن. حتى ما يصير الفيديو هم هواي، يعني عندنا هواي تصوير. عندنا ذني جواهن زوج، هذا واحد ما مشم والثاني بيه وشام. هذا اللي نقول عليه مشم او شام. هذا الزوج نادى عزلناها كلها فردناها. يقول واحد دجاجات وين؟ دجاجات هفيتن بعتن، يعني منه وهيك ما يتحمل الحر يموتن. طلعت منها الافراخ وبعدين شلعه، صار كنا ب65، يعني على بيع شراء هو يستفاد بينا منه. هسه راح نجيكم بعد شغله شنو؟ القمري بهذا اللي اريد اشوفه اطبق له عليه طيره، او خلنا نوصل الى فرد نوم. هذني طيرة جوزية قريبة على الحني والفحل بدرنقي. هذا ابنها، هم ما اعرف شو شكله، كأنه حني. اي والله كأنه حني مثل حني، بس واضح ما واضح. والله الطير يقرا حني حتى ما ندوخ. بعد مني كبر كلش هم يبين، لان خاف تقول حني علايم بي كل شي بيه. مواصفاته على الصور اللي عندي اعرفهم حني فول هاي. فخاف تقول حني يطلع لك واحد قال لك جوزي. هسه هو هذا ثوبه هذا شكله، وهذا النبه امهاته وان شاء الله خير. هذا الشقيري زارق جواه، هاي طيرته من بيضة هنا وجوهن فرق. صار لي يوم انا اشتغل عندي نخل وكذا، اعتقد الباقي مسوي تشريب. شوفوا هذا هسه يركبون يسمونه حني، هو هذا صفراوي او اشقر يا راسني. المهم فراح انهي الفيديو بعد فقرة بقى اوصلها وفكرة انه شوف هسه هذا كان برا تكمل الفيديو صورته من ساعة كمعلومة يعني بسيطة.
شوف البق شو مسوي بيه. هذا له ابراج برا يقول لك مسا مو موسم ما يصير تزق. انت حسب يعني اذا عندك خانات حتى لو هيك بوفيه طريقه بوفيه على قد الحال مجرد تستفاد من الفرخه. شوف هسه هذا يموت هذا ما يعيش. اما ذني لا شوفن صحتهن وعافيتهن وعالجهن انا بكبري طبعا. شوف شلون فرخه صحيحه. هذا كمان لي وهذا اخوه حتى ما بس مو اخوه نفس يعني البيضة لا هذا واحد وذاك واحد. لانه وهذا الماكله البق مسوي دمار. هذا جو الشقير الزاجل. شوف لا رجلين لا مخرج دمار. لان ان شاء الله لان هاليومين واعزمهم خليهم في هذا البرج ويذني. يا الله صباح الخير شباب. يوم جديد تصوير جديد. هم على قولتهم عوفكم من نظافة البرج. هذا يسمونه صيف البرج. عزل الطواير الداية يعني الداية يعني نمايات اخر تطورات يعني شي بسيط يعني احنا كهواية بالحمام يعني. المهم حمام الترهيم كذا. هاي عندنا الشكرية القديمة طيرة وهاي عندنا صفراوية وحنية. هذا لازم عشان ادوز وصحة ابيعه يعني عدل هلست رقبته والجنحين وذيل يعني كمعلومة هم بسيطة. وهذني قديمات اللي لان اكو احداثيات صارت جديدة. ومثل ما قلت هذا انا بعد ما فرشه. وهسه هاي الفرخات حتى ما يفوتكم. هاي فرخة يعني ضربت بق ورجعت استعدلت. هنا عزلتها لان اكلها خفيف فلازم الفرخات تعزلهن عن اللمايات لانه اكلهن خفيف فما يعني ما يطنهن فنتك ما يخليهن ياكلن براحتهن وما يروين زين ما يشبعن انت توك فاطمهن. فهذا كمان له جوزي الكمان له بقيه والجوزي ابيعه. البرج هذا كان بيه دجاج وهم ما فارغ له فرغه يعني انا هم زين انشر يعني حديقه وكذا وجاي اشتغل لك. واحد يقول لك ايش عندك ما فارغ. فاكو ظروف كل من ظروفه. هنا عندنا هاي ذبت عندي شكري واحمر ذبت عندي بدرنجي واحمر. هالمره هاي طالعوا ما شو اسمه ذني ابنهن جوزي بيضه وحده. ذني هالمره اثنين بناتهن. هو فيديو يعني كل اسبوعين مره انا اطلعهن هنا وهنا مواصلات عمر كبير. فهذا كان شكري بس ما اعتقد الشكري. هذا شقاره حلو والطير موشم. شوف الايام الجايه يبين اكثر. شوفوا رجع هنا. انا احب بس اتواصل وياكم هيك على السرعه. خلي يكون هذا 4 دقائق. المهم فبعد اسبوعين تشوفونه غير شيء. هذا مثل ما قلنا جوزي الكمر لي ذاك بيضه وحده طلعت. لان هم كانت بيضه وحده جواهن وهم يعني بيضتين بيضه وحده طلعت خو ما ابقيهن خليته جوا ذني هم بيضه وحده طلعت. اعتقد شكره هذا او بدرنجي. هذا بدرنجي يعني انا جاي اشوفه يكشف وهذا من قاره. اما الثاني ما يتعب كمر لي شيء وصف حلو. انا بعدها ما زاقت نص ساعتين. شوف شلون قص لوزه يعني يسمونه زلفين اهل الخبره او الجنايه. زلفين يعني شلون هذا هيك شوف يجي الاصفر مثل الاصفر شكله يصير خليه يزقن. هنا عندنا انا بعدني قلت انا ما معدل بالبدايه. شوفوا واحد من قاره كنا جوزي والثاني اسود بناتهم. ناش عندك هم خانق. هذا ابنهن والاحمر اللي قلت مصور تصوير قديم قلت يموت ضارب البق. هاي الطيره وهذا الفحل هذا حني جوزي. الشكل حلو الثوب قصدي حلو.
بعد يصفي ترى، من يصفي العواشر او يبدل ريش يتلك يصير هم احلى. او ان شاء الله خير. هاي كل اللي نريد نوصله. ففارق الطيور بالصيف لازم هيك ابراجتها عكس الشمس، بالشتاء لا يحتاج شمس. يلا السلام عليكم شباب. اليوم خميس باكر جمعة، احتمال اطلع هاي الجوزية، فردتها قبل 4 ايام، وهاي ضربتها البايك الصفراوية والحنية والشقرة، ضربها البايك شوهها بس عالجتها بكبريت مرهم واستعدلت، فيمكن اقصها هسه. وهاي قاعد تطلع، وهاي طلعها برا. هاي الجوزية انا قلت شنها حنية، بس هي جوزية هسه بينت عندي. شوف الذيل مالت الكذا، يعني ثوب قريب، هو الجوزي محير يحيرك. فهاي ان شاء الله اطلعها باكر ابيعها. وهاي الشقرة هسه راح اقصها واذبها ويدنيك، كانت ما عندها تغذية صحيحة، فلازم الفرخة تفردها. واكو موضوع ثاني يقولوا لك قضية الطير ادوز جلست ركبه وجنحين وذيل وقطفته ويدني، يقولوا لك يعدي مرض الطيور. لا بس اما من فائدة تعزله مثل ما تعزل الفرخة. الفرخة مو ظل ما تاكل خفيف، ليش يقولوا لك عزل الفرخة عن الكبار؟ انت تدري هاي الكمرلية قبل 3 ايام اللي عزلتها، يعني نزلتها هنا صار لها تقريبا 20 يوم فاردها انا وحدها، لمن استعدلت قامت تاكل نشطة. والله تذب الصمين هنا ما يتلحق، القوي ياخذ الرتشيج، فحتى الموضوع ما يروح. الفرخة من تعزلها تاكل براحتها، الاكل يظل جوها. شلون هسه هاي شوفها جوزية الاكل جوها يظل. اما اذا الادوز ما ياكل، يلقط هيك حبات، والاكل خليه 24 ساعة جوا، فهاي فائدة العزل. اما من يصحى لا قطفة وياهن ما عليه. فانا خليته فترة شهر واستعدل، يعني عاد الريش مالته وبعته عاد ورجع طير طبيعي. هذا هم كان خطيه منتهي باق وكذا، هسه راح يتلك ويستعدل. فخلنا اوقف التصوير اقصه واكمل جولة على الخانات، اخر تحديثات. هاي قصيت الكمرلية والشقرة قصيتها على شنو، اطلعهن برا. هسه راح اطلعهن ومتروح اطلع الفرخة عمرها عابر 20 يوم مبطومة. طلعها بس هذاك الجقيري الزاجل انا جلدي بالله. هذا فدني لازم ياكلن ابلاع كذا. وعندي هاي الجوزية وفحلها هنا ذن بيضات بيضتين. كمان انا ما بخلي حلال مثل ما قلت، هذا صيف. اولا حارة تتخنق البيضة غير طلعان، وثاني شيء البق كارثته. يلا اطلع مني ياكلن املاح كذا. هاي الشكرية هاي طيرة، بس روح هيك طبعا ما قاصر قصر. هذا كب خانة وقاموا شلون يرتاحن. تعرف صار التصوير هواي، بس هو نختصره هسه. عندنا ذني هذا، شوفوا واحد قال لي اقول لك هذا بدرنجي، بس هو علايم ماكو خفيفة، بعد من يتلك يبين البق مفلشة. هذا اخوه صفراوي حني اشقر. بعد هاي يمكن التصوير، بس شوف المناقير حرامات. الفحل منقاره اسود والطيرة ماشيمة هم منقارها مقبض مو فوش. هذا ابنهن جوز ومات، خليته جوا غير طيور كتلنا. ثاني يوم انا عندي شغل همين، لان الكمرليات بيضة وحدة هسه بيضات هن ملقحة، وطلع فرخ وقلت خو ما خليهن على فرخ واحد، خليته جوا ذني. والكمرلية هم كانت اكو فيديوهات قديمة هم خليتها جوا غيرهم. فهذا هم كمرلي حلو نقشته. طبعا الكمرلي مواصفاته لازم منقار ابيض نفس طريقة الحمر، هيك يكون وشامة وعيونه سود، ظافره سود او بيض. هاي مو
مقياس، بس ان ذن الضروريات حتى يكون الطير حلو. وذني بنات زوجين، واحد احمر واحد جوزي. هذا تصويرهم، بس منقاره حرامات اسود. انا اخربشكم اياه، بس تقولوا لي هاي طبقه راهمه. اي راهمه، بس انت الاحمر هذا يظل يذب كله بدرنقات مو خوش. بس بوع الفقره كله حلو، بس المنقار مالته تقول خضراوي زنقي. وهذا جوزي مثل ما قلت. قناة ترى تعرفون يعني نهاية موسم كل فرغة ننظفها. الجوزي هاي على الحلة شوفها ينفلشه. هذني الجوزي هسه العازلة أول فيديو بدايته، هذا طلع تكبيضة بنهن فحل بدرنقي وطيرة جوزية، لأن كلهم طبقات مؤقتة. الجيل المستقبل ذني الشقر حناني صفاروة والمبيضات هذني الزوج. يلا ان شاء الله خير. شوف هذا الجوزي لعب جولة على الحل. هذا القمر طلع فحل. نعم صولا وجولا. شوف شلون القمري ان شاء الله خير. يا الله، من بعد يمكن 4 أيام إلى 5 أيام لأن اليوم طلعان. طبعا أنا لا مخلي حلال ولا أي شيء، بس إنه مثل ما تقول خليتهن فترة الشهر أو أكثر، شهر ونص أو شهرين يمكن ما أعرف. خليتهن بخانات ما بزرن، فعزلتهن فردتهن. بعد قلت أنا صيف وحارة وشمس. هاي الطيرة جوزية، أمها بدرنقية وأبوها جوزي، يعني ابوها نفس النسخة، نفس الطيرة اللي هاي نفس ابوها، نسخة من ابوها، امها بدرنقية. فطبقتها على هذا. شوفوا احنا نقول منقار ابيض، حتى الجوزية منقارها ابيض، ابي وشام سود وكذا. فحلها همين منقار ابيض شحم، حتى يمكن وشام ما بي. شوف تذبل الفرخة شلون حلوة، منقارها ابيض نقي ومشم على ودين مبين احمر او غيره. بقت النقشة ما مبينة منا لمن يكمل فد اسبوعين اللي يبين، او 3 أسابيع وان شاء الله خير. بس هي المعلومة شي بسيط، بس مثل ما تقول افضل من انه تطبق هيك منقارة. يعني هذا هسه خلقته وثوبه كله حلو، بس منقارة موشم يعني مخربط، فممكن يخرب عندك بالرس، يعني من يذب فرخة تطلع بناته. والحمد لله. تكمل الفيديو ذاك صورته دقيقة تقريبا، هو راح ينجمع الفيديوهات كلها. فموضوعي قبل فترة هم حكيت عليه، هاي المنقار شوفوا، هذا هم موضوع. هاي نقشة حلوة، العفو ثوب حلو، بس لا نقشة ولا منقار بعد. حفاي رسم حلوات هن، بس تنقص علايم. شوف الفحل، الأم منقارها شوفها شلون جوزي، والفحل شلون منقارها مو حلو، بس نقشتها حلوة. النقشة اقصد هاي البياض. ثوب حلو، يعني علايم بي فول، بس باقي شغلة المنقار خرب عليه هنا. شوفوا انه ضاربهن بكهن. والثاني اسود منقار، راح اجيكم بعد واحد او بعد فقر على قولتهم. هنا عندي الطيرة بيها من شو اسمه، هم بيها سواد، بس جاي ذبل طيور حلوة. نرجع على الكمرليات، عندي فقرة هم حلوة. شوف الكمرلي لازم يكون منقاره ابيض وعيونه سود، بعد نقشة تتحكم بيها انت. تشوف هم بين ظاهرية والعيون سود، نفس الطريقة مال الحمر، حتى يذبل لك طيور حلوة. عندنا مثل ما قلت هاي البدرنقية راح اشيلها ان شاء الله، بس هاي الوجبة. وهذا هذا الفحل راح اطبقه على طيرة. شوف الكمرلي لازم يكون من جسمه اسود، عيونه سود، ونقشته هيجي. اهم شي منقاره ابيض، والاهم شي عيون سود، منقار ابيض وثوب اسود. اما اذا عيون سود صفر مدري شنو، هاي سوالف مو اساسيه. الاساسيه المنقار الابيض جماليه يضيف له، والثوب اسود. اذا بيه الثوب يعني جسمه بيه حمرار، يعني هذا مو زين، هذا هجين بين حمر بين فتشي ضاربينه. هنا البلاوي طيور. هاي هم البدرنقية شيلها. الفحل منقاره حلو، بس شوف الذبلي بالرس، نقشته حلوة حافي مدري شنو، بس المنقار
هم جسم هو صفراوي المنقار. هنا البلاوة بالمنقار نحكي عليه احنا صارت دقيقتين. يلا وبالتوفيق ان شاء الله. بوعد هذا الطير ابن هذا، وهاي ام الصفرة لوسية. شوفوا المنقار شلون حلو، والوشم هذا اللي واضح بالرجل مالته. طبعا من نقول هسه حط مطارية يقولون لي مثل بعض الاخوة يسألون، فانا احط هاي القدرية على مود شنو يسبحن بيها باعو. هاي خير الدليل، لانه هاي ايام صيف والطير يحتاج ينظف جسمه ديدان. يعني هي بعد اهل الخبرة والاختصاص ايش ما اشرح يجوز ما توصل الفكرة، بس اكثر شيء هي الصورة توصل الفكرة. وعندي هاي الفرخات هنا، ترى البراجة ما يعني جاي يشتغل، يعني تفرغ لهن فرغة يوم واحد افزع لهن فزعة واحدة. فهاي الفرخات عزلتها كلها هنا. وهذا هنا لو حاط حلة ولا شيء عدته صيف، وراح اطلع لكم خانات ان شاء الله. هاي الايام الجاية فلش نبني. عندي هناك الزوج طلعان ونبدي منه. هنا ماكو فوق هم يراد لها ذن البيضات. ذن يعني مستقبلا قلت الفحلة عطلة طيرة حمراء، ذن بناتهم احمر، بس المنقار مالته شوفوه اسود. واخوه جوزي شوية نلخص حق سرعة. وحلوات حلولويات على قولتهم. هذني واحد موشم والثاني ما واضح، فاعتقد شكري او بدرنجي واحمر، يعني بدرنجي واحمر او شكري واحمر. هذني هاي الطيرة هم نوخرها ان شاء الله. عندك كما هسه يسألون، عندك هاي الكمالية كنت انا طالع له بس واحد. هاي البيضة فازلة وهم بس واحد، بس هالمرة شوية جابن لنا قمري. شوفوا اطرافه بيض، اذا اطرافه بيض صح ما واضح هسه كلش، بس انا اعرفه لانه شوف العين يختلف. هذا اطرافه بيض معناته هذا قمري باسود لانه ماته. وهسه اجيكم هم بعد شوية جولة ان شاء الله. يجوز احتمال هاي الخاتمة خلصا. هنا ذني فردت بناتن بيضا وذن بيضات. خلنا نرجع للارض. عندك هنا ذني سراويكم. هذا مشامة بس خفيف مشامة، من يكبر هم يبين. اعتقد هو جوزي او جواز اثنين. هذا لا وشامة، يعني هو ما يعني يتحدى شوية جوز من الاحمر الا يكبر يعدي فد اسبوعين، ومرات واضح. فذن اثنين حفاي صلخ. هذا شكلين، واحد يوم او اي تقريبا اليوم او امس، والثاني قبل يومين او يوم. مثل ما قلت ذني امهاتهن. صراحة اروح الفرخات. لكم هاي الكمالية اول وحدة عزلتها كانت هناك، هسه عزلتها. هاي مستقبلا ازوج على هاي الفحل قمري باسود. مثل ما قلت تعذرون البراجة مو نظيفة، بس اقول لك نظفها ان شاء الله اتفرغ لها ونظفها. احنا لحق اعطي هنا كلهمية. عندك هذا بدرنجي ابن جوز البنت خانة بالنص وبدرنجية، هو فرخ واحد طلع. هذا الكمرلي ابن هند ذني استوى عزله صار له يومين. هنا هاي فرخات كلهن يومين، بس هاي الجوزية والبصافة الاحمر هذا صار له تقريبا فوق الاسبوعين. هاي الخلاصة. هذا اللي قلت عليه اشقر حلمي، الصورة مالته هذا. بس انه وشامهن المناقير، نحكي على المناقير. شوفوا مناقيرهن كلهن مو حلوة. هذا الفرق بالطبقات. وهذا الكمرلي شلون منقاره حلو هيك تكون فكرة. يلا وان شاء الله خير.